علاش غادي تزوجي؟ الا كنتي غادي تزوجي وجاوبتيني على هاد ربعه ديال الاسئلة واختاريتي واحد فيهم، donc راك غلطه. اول حاجه، واش غادي نتزوج غير حيت صحاباتي وصحابي كاملين نتزوجوا، انا غرت منهم وبغيت نتزوج؟ السؤال الثاني، واش نتيا وصلتي لواحد السن محدد اللي خاصك تزوجي وخفتي من الناس يقولوا عليك بايره؟ السؤال الثالث هو، واش نتيا في وسط واحد المحيط اللي ما بقيتيش قادرة انك تعيشي فيه، عامر بالمشاكل، وبغيتي تخرجي وتزوجي باي واحد قال لك مرحبا؟ السؤال الثالث هو، لقيتي واحد الشاب لاباس عليه، donc نتيا فقيرة او لا فواحد نمط متوسط، بغيتي تزوجي غير حيت هو لاباس عليه وغادي يوصلك لواحد النقطه؟ الا بغيت نقول لك الصراحه، راك غلطه الا كنتي كتفكري في هاد الربعه هاد الاسئلة هادو.